كاينه حاجه، كاينه حاجة حبيت نقولها انايا الخطره، انا ماشي بيتشيتشي. واحد النقطة نهضروا فيها على السمانه اللي فاتت، كاين واحد من حراك توفى في المظاهرات. نطلبوا له ان شاء الله ربي يرحمه ويتقبلوا من الشهداء. شكون؟ رمزي. يا رمزي، الله يرحمه مسكين. C'est juste حبيت نقول بلي parce que ضربوه ب lacrymogène للراس ومن بعد سمانه موراها توفى، يعني كان في الكوما سمانه، وكي شفتو بزاف غاضني بزاف. حبيت برك نقول هاد يعني الشرطي هذا اللي تيرا ب lacrymogène ولا الشرطة اللي تيروا ب lacrymogène، حبيت نسقسيه كي يسمع باللي مات رمزي هذا، est-ce que يقدر يرقد في الليل؟ ربي يرحمه وان شاء الله سلمية كما يقول بيشيتش، و la liberté راهي جاية. انا ما حكيتش عليها. وليد رئيس، يعطيك الصحه. La liberté, ça nous fait.